السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم مرة ثانية في موضوع جد مفيد بالنسبة لجميع المهاجرين هنا في إسبانيا. حقيقة كما قلت لكم قبل بأن موضوع ديال التسوية، بأن واش ممكن تكون شي تسوية، قلت لكم بأن ممكن لا تم، يعني مادام بأن كاينين أحزاب وبرلمانيين في في الحكومة الإسبانية، في البرلمان الإسباني كيجبدوا الموضوع وكيذكروه وكيطرحوه وكيعاودوا يعني يفيقوه، فكاين أمل. ماشي 100%، ماشي كاين قرار، ماشي كاين حتى شي حاجه، باش ما تقولوش حاجه كذوب الى اخره، خبر كاذب الى اخره. هذا فيديو انا كنجيب لكم الصوت والصوره وكتسمعوا حتى نتوما بعدا، وكنحلل معكم فقط لا شيء، باش ما نقولوش حاجه خبر كتجيبوا اخبار كاذبه الى اخره. فالبرلمان الاسباني لحد الان، هذه تقريبا شي 3 ايام، واحد البرلمانيه طرحات عاوتاني الموضوع ديال التسويه بالنسبه للمهاجرين، وقالت بان هذه الفئه هذه كيتم استغلال ديالها في بيع ديال الكونتراتات. لان غادي نجيب لكم واحد البرنامج، خصكم هاد الاخوان بارطاجيو هذا الفيديو، الله يجازيكم بخير، فقط لان الموضوع جد مهم. واحد البرنامج داز هنايا في القناه الاسبانيه ديال الناس خدموا في وقت كورونا، ومشاو ما طالبين لا بالتسويه لا والو، يعني جاو سالاو 3 سنين ديالهم، مشاو باش يدفعوا، مشاو باش ياخذوا كونطرا، فلقاو بان كاينين تجار كيبيعوا في الكونطرا، كيبيعوها ب 4 المليون، يعني 4000 اورو حتى ل 5000 اورو حتى ل 3000 اورو. وهذا شيء صادم، وهذا الشيء دخل حتى للبرلمان الاسباني وتجبد هذا الملف هذا، وغادي تشوفوا البرلمانيه شنو غادي تقول في الموضوع، وغادي نشوفوا التقرير شنو غادي يقول في الموضوع في الناس اللي كيبيعوا الكونطرات، بان الامر خطير وغير قانوني. Ninguno. No, no, no. Españoles allí no. ¿Y cómo hace para trabajar si no tiene papeles? Si no lo tiene el jefe, tiene que comprar contrato para arreglar papeles. ¿Comprar contrato? Sí, tiene que comprarla. ¿Cómo se compra un contrato? Tiene que ver algo el jefe para pagarlo. A ver, si quiere papeles o quiere un contrato, usted busca un jefe de un invernadero Sí. y le paga para que le haga un contrato a usted. Sí, sí. Eso es de Que locos. pagar, sí. Uf. ¿Cuánto pagan? Tiene que pagar 4.000 hasta 5.000 euros. Los ciudadanos son los mejores ladrones de aquí a Europa, si se puede calificar en una forma, porque sí cogen a los negros para estafarlos. Y sin embargo es la única opción de trabajo que hay para la gente que vive A aquí. buen hambre no hay pan duro, cariño. A buen hambre no hay pan duro. Ninguno. ما شفتوا الفيديو، لان التقرير داك الاسباني كيقوم بالتقرير بقى مفاجئ. ناس هزت الاقتصاد الاسباني في وقت اللي ما كان كيخرج فيه حتى شي واحد، ومساكن كانوا كيخرجوا كريسكيو بالحياه ديالهم، لان كان كلشي جالس في دارو داير الحاجه الصحيه، كيخرجوا كيخدموا الى اخره. فوصل عندهم القانون ديال الاستفاده ديال الريغو سوسيال باش انهم يديروا القانون ديالهم ديال 3 سنين، فكيمشيو لداك يعني اللي هي كما كيقولوا اوفيرتا دي تراباخو، يعني مازال هي غير فرصه للعمل باش يعطيها لك يعني شي خفي. كاينين تجار مغاربه افريكانوس كذلك، وعادوا معاهم بعد الاسبان، لكن الاسبان حقيقه ما كيبيعوهاش، اكثر كيبيعوها ناس ديالنا كتباع ب 4000 اورو، ب 4 المليون 5 المليون، غير فرصه للعمل، غير غادي يوعدك بانك غادي تخدم معاه، ماشي يعني خدمه رسميه ولا غادي هذاك كما ماشي وحدين غادي يبداو الاخوه اللي يتفرجوا في المغرب من الناس اللي هنا في اسبانيا راه عارفين. فهي ماشي عقد عمل غادي يعطي لك غادي تسني معاه باش انك غادي تخدم داك الساعه، نو، غير اوفيرتا دي تراباخو بري كونتراتو، يعني مازال غير وعد عمل كيتباع ب 4000 اورو حتى ل 5000 اورو. كيتباع المهاجر مسكين اللي خدم في ديك البانديميا، كما قال التقرير، خدم في البانديميا في وقت اللي الناس كانت خايفه على راسها والناس كتموت وهما كيخرجوا كيخدموا. الان فاش حقوا جميع الشروط القانونيه اللي كاين هنا، القانون الاسباني كيقول بانك لقيتي 3 سنين زائد كونطرا الى اخره كتستافد من الاقامه، لكن خصك تجيب واحد لوفيرتا ديال التراباخو، يعني واحد وعد عمل، بان شي واحد كيوعدك بان من تاخذ ورقتك غادي تخدم معاه. فكاينين مغاربه كيتاجروا في هذا الامر هذا، وصلوا حتى 4000 اورو، حتى 4 المليون 5 المليون، في بعض الاحيان 6 المليون. وهذا يعني ماشي مصطفى كيقول هذا الشيء، هذا التقرير قناه اسبانيا كانال يعني اسبانيونيه هي اللي دارت هذا التقرير، وهانتوما شفتوه. حنا عارفين هذا الواقع هذا وكنسمعوه وكنشوفوه، لكن كما كتشوفوا معنا بان 5000 اورو 5000 اورو، واحد مسكين كيفاش غادي اصلا هو دوز هنايا عام ما عندوش الوراق، كيخدم غير في بعض التيمبورادات، غير في بعض الاوقات، زائد ما كتوصل ديك 3 سنين مسكين يلاه كيبدا يفرح باش انه غادي ياخذ ورقاته الى اخره. فكيتفاجئ مع واحد الواقع مر وجد مر، هو انه
ما كايناش الكونطرا، ولا بغيتيها خصك تجيب 5 المليون. فكيولي عيط لدارهم كيتسناو هو يصيفط ليه، كيعيط تصيفطوا ليه. والله العظيم هادو حالات اصدقاء معنا كيعانيو من هذا الامر هذا. فكنقولوا الله يهدي هاد الناس هادو. حقيقه خص الدوله، خص الخبار بحال هادو الناس هادو اللي كيتاجروا مثلا ب5 المليون 6 المليون، وعلى الاقل 5000 درهم ب 500 الاورو على الاقل كاع الا غلات 800 الف و4000 اورو 4 المليون باش تبيع غير اوفيرطه ديال الطراباخ وما صالحه لوالو غير باش يدفع مسكين وريقاتو، تبيع عليه انت ب5 المليون 4 المليون. فهادو كيمصوا الدم ديال ماشي فاقر مسكين. هو راه واحد قطع يمكن ما عرفاش جا، عانى باش جا وباش وصل، و3 سنين دوزها ديال العذاب. زائد انه ملي مسكين بغا يشم شويه الاكسجين كيتصادف مع خوتو من دمو خنقوه وقالوا ليه راه باش نعطيوك هاد لوفيرطه ديال الطراباخ خصك 5000 اورو 6000 اورو. راه كيما شفتوا التقرير راه تصدم السيد اللي داير التقرير تصدم. باقي ان شاء الله غادي نجيب لكم التقرير كومبليتو. المهم نشوفوا بان البرلمانيه شنو قالت على المهاجرين اللي خدموا في البانديميا، وشنو قالت للناس، يعني الحزب المتطرف اللي دائما ضد هذه الفكره ديال المهاجرين ديال التسويه ديال الى اخره. نشوفوا كيفاش انها دافعات على هذا الملف هذا باش نقول لكم راه كاين امل. مادام كاينين بحال هاد الناس هادو بحال البرلمانيين هادو راه كاين امل. شوفوا الاخوان ما تنساوش البارطاج والجيم، اللي كيتفرجوا باقي ما دارش جيم يدير جيم وكومونتير وبارطاجوا معنا. شوفوا الفيديو. Ustedes tienen frutas y verduras en su mesa es porque las personas migrantes a las que ustedes están rechazando las han recogido, las han empaquetado, las han transportado y las han llevado incluso hasta su mesa. Y sí, pedimos la regularización de las personas migrantes porque es de justicia que todas las personas que se encontraban en situación irregular en nuestro país durante la pandemia, desde el comienzo de la pandemia, sean regularizadas. Ustedes tienen Al-Ándalus. En Al-Ándalus convivían 3 culturas, la musulmana, la judía y la cristiana. Fue la monarquía hispánica la que provocó una enorme invasión, eso sí fue una invasión, genocidio y ocultación. Y hoy ustedes, señores de la ultraderecha y el resto de la Cámara, van a visitar la Alhambra, la Giralda y la Mezquita y pasean por una Andalucía llena de elementos andalusíes. La lección de multiculturalidad no se la voy a dar yo, se la va a dar el pueblo andaluz y escritores como Antonio Manuel en su relato sobre el pueblo andalusí. Pero también se la va a dar Califato 3x4 con letras como esta. Mi madre está todo el día rezando. Ella es cristiana, mora y judía. Mi madre está todo el día rezando. Ella se llama Andalucía. Muchas gracias. بحال هاد الناس هادو هما الناس اللي قلت لكم بانهم ممكن بانهم يوصلوا ملف ديال التسويه والدفاع على حقوق الانسان والدفاع على الملف ديال المهاجرين، ممكن بانه يوصلوه باش انه يعني يتسيناو، باش انه يتفعل، باش انه يتفعل ودار ليه بلاصه في اسبانيا. بحال هاد البرلمانيه هادي برلمانيه في البرلمان الاسباني قالت بان داك الخضار اللي كليتو كتدوي مع البرلمانيين ومع الحكومه ومع الحزب المتطرف. كتقول بان الفروت الفواكه اللي وصلاتكم للطاوله ديالك وقت اللي كنتي داير الحجر الصحي، والخضر اللي وصلات للكوزينه ديالك الطاوله ديالك وقت الحجر الصحي، فما وصلها لك حتى شي واحد غير بان وصلها لك داك المهاجر اللي انت ضده. غير وصلها لك ملي كنتي انت خايف وكتاكل في داك الفروته وكتقول الله بنينه في دارك على الميسه ديالك، اللي كان ناض في داك 5 الصباح في داك الوقت اللي كان كلشي خايف، فناض مهاجر هو اللي جابها لك. وهذا هو اللي قالت البرلمانيه. فقالت بان كطالب بالتسويه العادله للاقامه الناس ديال الناس المهاجرين عفوا. فكما كتشوفوا بحال البرلمانيين هادو غادي يزيدوا ان شاء الله، غادي يزيدوا يوصلوا الملف للمكان ديالو، شوفوا برلمانيه اخرى. وغادي نساليو بهذا الفيديو الاخوان، وما تنساوش الله يحفظكم بارطاج وديروا جيم باش ان الفيديو كيتروج وكيكونوا حتى التفاعل، وحنا الهدف ديالنا هو يوصل الصوت ديال هذه الفئه المستضعفه. شوفوا الفيديو. Y las mentiras que se vierten en ella y por ello no lo voy a hacer. Es bárbaro y es grave y muy preocupante lo que se ha dicho aquí, lo que estamos escuchando aquí, y por ello les voy a decir:
Sí, voy a decir que son unos fascistas. Voy a decir que son racistas y que son xenófobos. Voy a decir eso y no me cansaré de repetirlo. Y también vamos a decir que Euskal Herria va a ser siempre un país de acogida, siempre va a acoger con los brazos abiertos para todas las personas que quieran un futuro mejor, y que la sociedad navarra y la sociedad de Euskal Herria seguirá siendo antifascista para combatirles a ustedes. Muchas gracias. اخوانا هذا الفيديو هذا ديال البرلمانيه هذه اللي كما كيقولوا الناس الشامه كيقولوا الحلاوه، هذه واحد الانسانه كتدافع على ضد الحزب المتطرف وضد الافكار اللي ضد التسويه للمهاجرين وضد الناس اللي جات غير انها تبحث عن العمل، جات انها باش دير حياه افضل. فهي قالت بان اسبانيا للجميع، وهذا الشعار يعني ديال الحزب ديال بيسو ديال اسبانيا للجميع. اسبانيا كتدافع على حقوق الانسان، اسبانيا كتدافع على الكرامه الانسانيه، اسبانيا مع الناس المعقوله اللي جات تخدم وتدبر على راسها. المهم الاخوان ما تنساوش باش ان صوتكم يوصل، خصكم تبارطاجيو هذا الفيديو وتفاعلوا معاه وديروا لنا جيمو كومونتير. مع السلامه، ما نطولش عليكم، تحياتي لكم، كان معكم مصطفى البارود.